السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، أحلى متابعين في الدنيا. فيديو النهاردة من أقرب الوصفات لقلبي. النهاردة هعمل معاكم كشري العدس الأصفر، أو زي ما بيقولوا عنه الكشري الإسكندراني. هنعمله بطريقة سهلة واقتصادية جدا، مش هتاخد مننا لا وقت ولا مجهود. يلا بينا نسمي الله ونبدأ مع بعض. هحتاج كوباية من الرز، كوباية من العدس. المقدار ده يكفي 4 أفراد، تقدروا تزودوا الكمية زي ما انتوا حابين. هنغسلهم كويس جدا ونصفيهم. على النار بقى هنزل بمعلقة كبيرة من الزيت ومكعبين من الزبدة، نقدر نستبدلهم بالسمنة مفيش مشكلة. بصلاية متوسطة بشرها ناعم، وهنقلب ولا أسهل من كده. بس هنخلي البصلة بتاعتنا لونها ذهبي فاتح. بعد كده بقى هنجيب العدس بتاعنا والرز اللي زي ما قلنا غسلناهم وصفيناهم كويس، وهننزل بيهم وهنبتدي نقلب. بالنسبة للتوابل أنا ما بستخدمش أكتر من الملح. هننزل بمقدار الملح زي ما انتوا شايفين، وهنقلب ولا أسهل من كده. يا ريت إذا كنتوا وصلتوا معايا لحد دلوقتي في الفيديو ما تبخلوش عليا بلايكاتكم الحلوة وشير للفيديو، وطبعا اشتراككم في القناة. دلوقتي بقى هنجيب المية المغلية بتاعتنا وهننزل بيها. هنغطي بيها زي ما انتوا شايفين الكشري بتاعنا هياخد معانا غلوة، وبعدين هنهدي عليه النار زي الرز بالظبط. هنشوف بقى بعد ما استوى معانا. انا هقدمه مع بطاطس، البطاطس انا شويها في الفرن، طبعا طريقتها موجودة على القناة. وصلصة، دي صلصة المكرونة اللي عملناها من كام يوم. تقدروا كمان تقدموها مع بيض مدحرج. اتمنى الفيديو يعجبكم. يا ريت لو عجبكم ما تبخلوش عليا بلايكاتكم الحلوة، شير للفيديو، اشتراككم في القناة، تنورونا. واستنوني دايما في المطبخ مع سنة. السلام.